هو اللي كنا، هو اللي عطلنا شويه، حنا دخلنا ليه. هاك كاين فيكم اللي يعرف كاين فيكم اللي عارف هذا شنو هو، ياك؟ ياك الاخوان، كاين فيكم اللي عارف هذا ال produit، هذا ال guide هذا، وكاين اللي ما عارفوش. اللي ما عارفوش غادي يدخل عندي ال bio ديالي انا في تيك توك، غادي يلقى هذا ال guide هذا محطوط. غادي تدخل télécharger gratuitement، 0 دولار. غادي تدخل télécharger gratuitement، OK. هاد ال guide هذا اشنو فيه؟ هاي غير من السمية يبان لك المعنى ديالو: prompt to profit ultimate ChatGPT guide builder. يعني هذا كيعاونني، كيفاش كيعاونني؟ باش نقاد ال produit ديالي de A à Z. ما عندنا ما نديرو بهاد المقدمة وهاد الشيء هذا، بلا ما نضيعو فيه الوقت. الهدف هو هذا: كيفاش غنخدم انايا بهاد les prompts هادو باش نخرج بواحد ال produit digital ناضي نقي. هو هذاك، ما عليناش. غير قبل ما نبدا الاخوان، عندك مشكل كيفاش ننزل كتاب في Gumroad و Payhip؟ واخا، دابا انت قلتي لي نبداو من الاول، ما تخربقنيش يا محمد الله يحفظك. قلتي لي نبداو من الاول، يعني ChatGPT، زعما كيفاش نقادو ال produit. دابا حنا بغينا نقادو produit، صافي. خليك معنا دابا، خليو الاسئلة ديالكم، تبعوا معايا الشرح. هنا عندي بزاف ديال les prompts، هنا عندي بزاف ديال les prompts، عندي هادي، عندي هادي، عندي هاد، ماشي بعدا، عندي هاد les prompts هادو، ما بغا كاع بعدا. حاجة بحاجه، الله يرضي على الحاجه، نيشان. ما عرفتش. واخا سمحوا لي، هذا اول مرة يلاه كنكتشفوا دابا هاد ال live stream هذا بحال هكا، ما تديوش عليا الله يرحم لكم الوالدين. كان يا ما كان، كان. Alors دابا هنايا فاش غ télécharger هاد ال PDF هذا، غتلقى فيه هاد les prompts. ال prompt الاولى ديال ال brainstorming. ال brainstorming يعني كنجبد الافكار. كيفاش كنجبد الافكار؟ هو هنا كنعطي هاد ال prompt هادي، هي: act as a digital product strategist، I want to create a digital guide that provide a value and can be sold online، give me. هنا كتختار شحال بغيتي، 10، 20، 30، 40، اللي بغيتي. give me 10 niche specific topic idea for a digital guide that people are searching for، ideally low competition but with a high demand. يعني اعطيني واحد الافكار، واحد ال niche اللي يكونوا يعني يكونوا rentables، يعني low competition، ما تكونش فيهم la concurrence بزاف، واعطيني يكونوا في ال high demand، يعني عندهم عليهم الطلب بزاف. OK، فاش غادي تعطيه هاد ال prompt هادي، دابا المشكلة بغيت ندير لها copier ما بغاتش تكوبا، ما فيهاش اللي يعاود يكتبها كلها، mais حنا غادي نديرو غير مثال عشوائي وصافي. give me 10 idea، لا، niche idea to sell as a digital product. احنا نديرو غير هاد المثال هذا غير هكا وصافي. هاكا ها هو بدا كيعطينا في les niches. mais فاش غتعطيه هاد ال prompt هادي اللي مقاده مزيان مغيزه، غادي يعطيك نيت داكشي نقي، غيعطيك داكشي مزيان. يعني هنا كنهضروا على ال guides، كنهضروا على ال niche spécifique، فيه غيعطيك les niches اللي فيهم. ال low competition، وغادي يعطيك اللي فيه وفيهم ال high demand. Okay، هكاك. انا شنو كندير؟ كنجي هنايا AI tools، اعطيك هنا ال niche الاول AI tools teacher for teachers. هنا يعطيك ال pet training and enrichment. هنا يعطيك neurodivergent ولا شنو هادي، productivity tools. هنا يعطيك بزاف ديال les niches، ال van life. كتختار، المهم ماشي كتختار، mais انا نقول لك هنا فاش كيعطيك les niches بزاف، ال wedding planners، ال men's self، كيعطيك ال plan، يعطيك les niches. اول حاجة غادي دير هو غادي تشوف هذوك les niches اللي عطاك واش فيهم شي واحد اللي قريب ليك. كيفاش قريب ليك؟ فيهم شي واحد اللي شي domaine اللي انت كتبغيه، في شي domaine اللي انت كتحبو، في شي domaine اللي انت كتفهم فيه مثلا، شي حاجة اللي قريبه لك. الا لقيتي شي niche من داكشي اللي قريب ليك مزيان، ما لقيتيش ماشي مشكل. اشنو كدير؟ كتمشي كتشوف كل حاجه. مثلا هنا عطاك ال product، عطاك هنايا ال editable lessons plans، عطاك الافكار حتى ديال les produits. Mais ما عليناش، كتاخذ هذاك ال niche AI tools for teachers، نشوفوه مثلا واش مزيان. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو la confirmation، غادي نكونفيرميو، غادي نديرو la confirmation ديال سميتو ديال les niches باش نشوفو شكون فيهم اللي خدام، شكون فيهم اللي ما خدامش. البارح راه ما خدمش لينا هاد Google Trend هذا ديال الحبس، mais اليوم نحاولوا نشوفوا واش خدام. يخدم لينا على الله يخدم لينا. كنجي كنحط هذاك ال niche ديالي هنايا، كندير explore. من بعد فاش كندير explore كيطلع ليا. بعدا اولا خصني نبدل هاد Maroc هادي، ما نديرش Maroc، خصني ندير هنايا ندير dans tous les pays، العالم كامل، ونختار مثلا 7 ايام. Mais هادو خصك دوز عليهم كاملين، خصك تشوفهم كاملين، دوز عليهم كاملين كاملين، خصك دوز عليهم. الا ما شفتيش هادو كاملين راه ما درتي والو. Alors الله يهديك علينا تا ال connexion. علاش اصاحبي علاش؟ هاكاك. احنا نحيدو كاع، حنا مثلا هاد نحيدو حنا for teachers، نخليوها غير AI tools مثلا، نخليو غير AI tools. ها حنا دابا في 7 ايام نشوفو، واخا بلاتي نشوف بعدا 7 ايام. احنا في 7 ايام دابا كتكون طالعه في الليل كتهبط، طالعه في الليل كتهبط، طالعه في الليل كتهبط، طالعه في الليل كتهبط. يعني الناس كيريسيرشيو على ال AI بزاف فوقت في النهار، يعني بالنهار، ما كيقلبوش عليه بالليل. هذه المعلومة الاولى. المعلومة الثانية هي كنشوف هنايا l'intérêt par région. L'intérêt par région كنشوف ال pourcentage ديال la recherche تاع هاد ال AI tools في العالم كامل. ها هو تيعطيك مثلا هنا la Russie 5، عطاك la Chine 34، عطاك الاسترالي 19، عطاك هنا 17، 27، وانت غادي كتشوف. Okay، فاش كندير هاد l'étude هذا شنو كنستنتج منه؟ هو اولا كنشوف بعدا هاد الجرافيك اللي تعطاني هنايا واش غادي stable، واش غادي en croissance، يعني واش غادي stable غادي en croissance ولا غادي décroissante. الا كان غادي stable ولا كان غادي نيشان راه مزيان، وكون stable يكون بين 50 و 75 ولا بين 50 و 100، يكون فايت ال 50 هنايا، يكون فايت 50 ويكون طالع الفوق، يعني راه لا اش كنسميوه هذاك ال diagramme ولا هذاك ال keywords راه خدام مزيان. الا كان قل من 50 وكان هابط واخا stable في قل من 50، 25 هنايا، كيكون la recherche ديالو طايحه. Okay، alors فاش كنشوف هنايا مثلا كنختار انايا مثلا باغي هنا، من بعد فاش كنبغي نختار الدولة راه كنختار مثلا كندا، كنختار سميتو United States. ولكن قبل من ال United States شنو كندير؟ كنزيد نشوف مثلا هنا درت 7 ايام، ندير اسيدي شهر، ندير شهر، نشوف شهر et ainsi de suite. كنشوف عطينا ثاني هنايا problème، ما عرفتش انا من هاد ال problème هذا، je sais pas pourquoi. هنا 90 يوم، ها هو عاطيني 90 يوم. كنشوف بانه AI tools راه غادا stable. ال AI tools غادا stable. نزيد مثلا نديرو 5 سنين حنا كاع direct، نشوف واش غتعطينا. حضاري. voilà، مثلا هنا 5 سنين كنعرف كنشوف كاينه واحد l'augmentation ديال هاد ال niche هذا ديال ال AI tools، راه هو غادي وتيطلع. يعني هنا في 2022 ما كان تيهضر عليهم حتى واحد، كان داكشي قليل، mais غادي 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 كيطلع. يعني هاد ال niche هذا ديال ال AI tools راه غادي مزيان. يعني واخا لقيناه مثلا في هذوك راه stable وكاين قل من 50، قل من كذا، ولكن فاش كنشوفوا في واحد longue durée كنلقاوه بلي راه طالع، يعني غادي طالع، يعني راه باقي غادي يوصل. دابا راه وصل 100، يعني صافي راه وصل ال pic ديالو، mais راه طالع. واش غادي يهبط او لا غادي يبقى stable في 100؟ كاينين عوامل اللي كيحددوا هادشي، mais ما نقدروش نهضروا دابا على كلشي، mais ما عليناش. نفس الحاجة كنديروها، كنشدوا ال AI tools، نعاودوا نرجعوا للسي ChatGPT ديالنا، عطانا مثلا niche ات اخرين، غادي نديروا نفس الخدمة على كاع les niches، كاع les niches. يعني نتايا غادي تريح الارض، غير هاد la partie هادي ادوز فيها نهار، ما كاينش غرام ديال المشكل، فهمتي؟ spirituel ديال l'entrepreneurship، نديرو حنا غير l'entrepreneurship، نشوفوها مثلا شنو نديرو. مثلا هادي نشوفو هاد ال niche هذا مثلا ديال l'entrepreneurship 5 ans، نديرو مثلا 7 jours. الله يهديك علينا. نفس الحاجة نديرو 90 يوم. ياك الصوت بعدا خدام مزيان؟ كتسمعوني؟ الصورة واضحة؟ شي like ات، شي حاجة باش نعرفكم بلي راكم غاديين معايا. Nice، الله يسخر، الله يسخر. C'est bon، باش ما نطولش بزاف في هاد Google Trend. ها انت فهمتي دابا ال plan شنو هو؟ هو اننا كنقلب، كنشوف شنو واقع هنا، شنو كاين هنا. ديما كنهبط لاقل نقطة وصل ليها ال diagramme ديالي، هذاك الجرافيك ديالي، اقل نقطة وصل ليها مثلا هنايا هي 38، واكثر نقطة وصل ليها هي 100. يعني راه غادي مزيان في هاد la période ديال 7 ايام. انا دابا خصني نشوف مثلا 90 يوم، ما بغاش يعطينا 90 يوم قبيله. نعاودو نجربوها دابا، نعاودو نجربوها دابا. ها لا، ما بغاش، الله يهديك علينا. Normalement راه اي حاجة درتيها عندها علاقة بال tech ودرتيها في 5 سنين غتعطيك هكا moins d'un jour. ما بغاتش. ها هي عطاتنا نهار، عطاتنا نهار. Voilà، ها واحد المعلومة هنا مزيانه. فاش كتشوف هنايا دابا راه moins d'un jour، عطاتنا هنايا واحد النقاط متقطعه وهابطه. شنو كتعني هذه؟ يعني انه كيتوقع ان في هذا الوقت، في هذه الساعة بالضبط هذه اللي جايه، غادي يهبط هاد سميتو، غادي يهبط بحال هكا. يعني ديما نرد البال. OK، ال niche اللي كنقلب عليه راه ديما خصني نرد البال لهاد القضية هادي. مثلا هنايا انا كنشوف مثلا بانه ناميبي طالع فيها la recherche هنايا بالزرق مغلوق، وهنايا عاوتاني اثيوبيا، هنا زامبيا. ديما كنرد البال لهاد القضية هادي ديال الالوان. الالوان هنايا شنو كيعطيوني؟ فاش ما كيكون اللون الزرق مغلوق، يعني راه la recherche، le taux de recherche طالع في هذيك البلاصه. كان هابط، كان اللون مفتوح، يعني راه قليل. كان ما كانش زرق كاع، gris بحال سميتو، مثلا هنايا l'Algérie، عندنا la Tunisie هنايا، عندنا l'Égypte، لا l'Égypte فيها شي شويه. المهم كاينين هنايا شي بلايص اللي ما فيهمش سميتو كاع، ما فيهمش كاع الالوان، يعني هذوك كاع ما طالعش فيهم هذاك la recherche. C'est bon، من بعد ما كندير هاد القضية هادي، باش ما نضيعوش الوقت، كتقلب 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 حتى كتلقى داك ال niche اللي خدام مزيان، كت confirmer ه ب Google Trend. نقدر ندير حتى la comparaison، مثلا ندير ال comparaison بين l'entrepreneurship مثلا ال AI tools par exemple، ندير la comparaison بين هادو بجوج. ها هو كيعطيك شكون فيهم اللي طالع، واش ال AI tools ولا l'entrepreneurship. هي كتعطيك، شتي، كتبقى كتعرف شكون فيهم اللي خدام مزيان وشكون فيهم اللي ما خدامش مزيان. C'est bon، من بعد فاش كنسالي من هذه القضية هذه، confirm يت ال niche ديالي، نفترضوا اننا confirm ينا نيت مثلا هذا. كنجيو لل guide ديالنا عاوتاني، كنمشي suivi étape par étape. شنو كندير؟ كنكتب ليه هنايا، كيعطيك هنايا prompt ديال ال validating idea، valider ال idea. شنو كتقول ليه؟ act like a market research، I have chosen this topic. وكتكتب ليه ال topic ديالك هنايا اللي اختاريتي، وكتقول ليه، قال لي، كتقول لي مثلا هنا can you give me the insight on whether this topic، زعما عطيني المعلومات. يعني بحال هادشي، هاد l'étude اللي درت انايا دابا manuellement هنايا في Google Trends، غتسول ال AI باش يعطيك واحد l'étude، هو نيت هو يعطيك l'étude ويقول لك هذاك ال niche واش صالح ولا ما صالحش. okay، من بعد ما كت confirmer ال niche ديالك هنايا، شنو غدير هنايا؟ نفس الحاجه، هنايا راه نفس الحاجه. دابا الاخوان اللي يلاه التحقوا بنا ولا كذا، هذا ال guide هذا راه حاطو gratuitement عندي في ال bio، دخل غادي تلقاه وخذو وعيش والله يسخر الامور. okay، هنا ما غاديش دير غير niche واحد، دير الاول حتى يعطيك les résultats تشوفهم، دير ال niche الثاني، الثالث، حتى كتخرج بواحد le niche اللي كيبان لك انه خدام مزيان. c'est bon. alors فاش كنساليو من هذيك l'étape، okay، ال validation ديال ال idea، كندوزو ن définir و ال structure، نقادو واحد structure، نقادو structure ديال ال guide. نتايا déjà صافي confirmer تي ال niche ديالك final، كتجي هنا كتعطي هاد ال prompt هادي باش يدير لك غير la structure، قاد لك غير structure. ها هي شتيها، structure of guide. كيفاش غيقاد لك هاد structure؟ كتعطي هاد ال prompt وكدير ليه ال niche ديالك هنايا، هو تيقاد لك هداك الشيء كامل، كيقاد لك واحد structure من l'introduction، chapitre 1، chapitre 2، chapitre 3، chapitre 4، على حساب شنو هو ال niche اللي اختاريتي، وكتمشي مع ال étape par étape حتى ال conclusion. صافي، c'est bon. فاش كيعطيك هو هذاك ال structure ديال ال ebook، ها هو هنايا كيقول لك writing the content، باش يكتب لينا ال content. ها هو act as a professional writer based on the following outline. اعطيني هاد ال outlines هادو. ال chapitre كتعطيه ال title ديالها، كتاخذها من structure اللي عطاك في الاول، وكتعطيه ال purpose ديال ال chapitre. راه هو عطيك chapitre ثاني، كتعطيه ال purpose، يعني ديك section 1، section 2، section 3، وكتبقى غادي معاه. هنا ال chapitre الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، الخامسه، السادسه، حتى كتكمل معاه ال conclusion، l'introduction. واضحة الفكره؟ ياك؟ واضحة الفكره. من بعد شنو كدير هنايا؟ ال visual and design recommendation. كتعطيه ثاني ال brief، كتعطيه ال brief ديال السامري ديالك باش يعطيك كل partie شنو هما ال visuels اللي غادي تخدم بهم. ال visuels هما دوك اللي غادي نخدموا بهم في ال design، مثلا تصاور، les illustrations اللي غادي نخدموا بهم في Canva. انت ما عارفش ما ولا ما باغيش تصدع راسك انك تمشي تقلب تقلب تقلب، كتعطيه هو كيعطيك، ماشي كيعطيك التصاور، لا، كيعطيك غير les idées، غير ال visual idea. غيقول لك مثلا في ال chapitre الاولى، في la partie كذا، عطية واحد l'image ديال كذا، في la partie كذا عطية واحد l'illustration ديال كذا، وانت غادي ainsi de suite. هنا كيعطيك ال structure ديال ال visuel ديالك غتخدم به في سميتو. creating the title and subtitle. ها انت هنايا باش يعطيك ال title وال subtitle ديال نفس ال topic، كتعطيه ال topic، هو كيعطيك واحد ال title وال subtitle، bien sûr باش كيحترم هنايا كاع les composants ديال ال title وال subtitle، يحترم لك ال SEO، les keywords اللي غادي يستعمل باش يعطيك واحد ال title ويعطيك واحد structure اللي مقاده مزيان. c'est bon. من بعد سيدي هو غادي يكتب لك هنايا write the introduction and conclusion. شوف، كلشي عندك في هذا ال guide، ما تحتاج حتى حاجة اخرى، ما تحتاج تقلب على حتى حاجة اخرى. يعني الا بغيتي تقاد واحد le produit digital facile easy، غتخدمو بهذه الطريقة هذه. ها هو غيكتب لك ال introduction وال conclusion. Voilà، act like a professional writer writing an engaging introduction for the digital product guide on كذا، ال title ديالك كتعطيك، كيعطيك ال introduction، كيعطيك ال conclusion ديالك. ها هي ال prompt ديال l'introduction وها هي ال prompt ديال ال conclusion. voilà، هنايا تاني step number 8، قال لك creating the lead magnet، ال free sample. اشنو هنايا قال لك؟ هنايا هنا كنهضروا على كيفاش ن générer و ال leads. هنايا غادي يعطيك واحد باش بحال بغينا ندخلوا في ال marketing شي شويه. ندخلوا في ال marketing شي شويه. هنا غادي كنهضروا على ال lead magnet. ال lead magnet هي ال lead generation، كيفاش نجر ال leads بحال بالمغناطيس. هذا هو الشرح ديالها. voilà، ها هو قال لك هنايا act like a lead generation expert، I want to offer a free sample or lead magnet. يعني بغيت نقاد واحد ال mini guide ولا واحد ال mini ebook ولا واحد الميني شي حاجة اللي نجر بها ال traffic. يعني قالت لي واحد ال magnet اللي فيها ثلاثة ديال les pages ولا اربعة ديال les pages، نحطها for free مثلا في مثلا هنايا، بحال دابا هنايا هذيك lead magnet كنستعملوهم هنايا. انا نوريكم l'exemple. ها هو مثلا هنايا هي هادي مثلا هاد les posts اللي حاط انا مثلا هنا في Pinterest، هادو lead magnet. اشنو كنقول لك هنايا؟ كنقول لك no idea what to sell، voilà let ChatGPT decide for you، voilà free guide included. free guide included هو اش كيوقع ليه؟ كيجي كيكليكي على هذا باش يشوف هذاك ال free guide، كياخذ هذاك ال free guide كيقراه، اش كيلقى فيه؟ كيلقى فيه واحد المعلومات اللي مزيانين ولكن ما كاملينش. كيلقى معلومات مزيانين ولكن ما كاملينش. باش يكمل هو اش كتقول ليه في داك ال lead magnet؟ كتقول ليه هو كليكي على voilà بلاتي، ها هو، لا ماشي هذا، ها هو. ما تمشي غير فيما مشاك الله. ها هو ال lead magnet، واش هو هذا نيت؟ voilà بحال هذا، شتي؟ يعني هذا كيعطيك واحد المعلومات واخا مازال ما مخدومش هذا مزيان، ولكن بحال هكا كتقاد واحد الميني، واحد ال lead magnet، واحد ال mini guide اللي كتجربيه شحيمه بتا مراكشيت، كتجربيه شحيمه للناس باش يدخلوا. فاش كيدخل اشنو كتحط ليه انت؟ ما كتحطليش le lien ديال ال produit، لا، كتحط ليه باش ياخذ هذاك ال lead magnet، هذاك ال free ebook، كتحط ليه le lien ديال ال store. علاش؟ فاش كتحط ليه le lien ديال ال store كيدخل كيلقى كيبان ليه store هو مقاد بحال هكا، ها هو store، كيلقى داك ال produit اللي for free وكيلقى حداه ال produit اللي بالفلوس، كياخذ هذاك اللي for free كيقراه، الا عجبو bien sûr فاش كتقادو bien structuré ديزايني مزيان كيعجبو كيدخل باش يكملو، كيلقى كيقول بلاتي ندخل نشري هذا ال produit هذا. يعني هكا كتكون الخدمة. Write the sale page copy. ها هي ال sale page copy، هي la description اللي كنبيع بها. voilà هي act like a sales copywriter، write a high converting sales page. يعني ال page اللي كنبيع بها غادي تعطيه ال title ديالك، غادي يكاد لك المسائل ديالكم. انا دابا باش غير انا راه زربت عليكم في الشرح ديال هذه القضية هذه، ولكن راه كل étape الله يرحم لكم الوالدين، كل étape نريح ليها الارض ونخدمها بشوية عليا، ما زربانش، بشوية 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 حتى نكمل كاع les étapes كاملين. راه فيه كلشي، من كيفاش تقاد الفكرة، من كيفاش تلقى الفكرة حتى لكيفاش تبيع. ها هو من بعد ما يقاد لك ال sales page غادي يقاد لك ال optimization SEO. ها هي شتيها optimization for SEO. الا كنتي محتاجو راه bien sûr تكون محتاجو. Act like an SEO expert، I want to prompt a digital guide for كذا كذا، give me list of SEO keywords I should target on the suggestion، suggest how I can optimize my product description. يعني باش نوبتيميزي ال description ديالي ونطلع في les moteurs de recherche. ها هو نعطيه هادي غيعطيني واحد ال keywords اللي كيكونوا خدامين مزيان، كنحطهم الشات، كنحطهم في la description ديالي، في ال title ديالي، في ال ebook ديالي، باش نطلع به la chance ديال انني نبان في les moteurs de recherche. هذا ما كان، هادو هما les étapes اللي كاينين. وهذا واحد ال cadeau Genspark، راه AI اللي مزيان اللي كيقدر يقاد لكم. بلاتي pardon زربت. نخدمو بوحدو بحال هكا. هذا Genspark داير هذا بحال AI، هذا AI agent نقدر نخدم به، نخدمو به مثلا بحال Manus، نقدروا نخدمو به بحال Manus. حتى هو كتعطيه واحد ال prompt وكيقاد لك، كيمشي كيدير deep research وكيجاوب. يعني بهذا تقدر تقاد به بزاف ديال الحوايج. هذا واحد ال AI اللي زوين، عقلوا على السمية ديالو، اللي حدا شي ورقة وستيلو ولا ديروا ليه شي screenshot. Genspark super agent، هذا كيدير les recherches approfondies. يعني ماشي كتسولو كيجاوبك، لا، كيعطيك les recherches approfondies، تقدروا ديروا عليه واحد البحث من بعد. open source يعني راه الناس كتدخل وكتموديفي فيه وكدير. انت مثلا هنايا راه الناس هذه كامله des recherches تاع الناس، هادو كاملين ابحاث ديال الناس. هذا واحد ال cadeau تقدروا تخدموا به، يقدر يقاد لكم بزاف ديال les recherches، يقاد لكم les informations كاملين ديال واحد ال guide. OK خويا رضا، كلشي مفهوم؟ يا أيها الإخوان. كاين شي واحد عنده شي سؤال في هادشي اللي درنا دابا؟ شي واحد عنده شي حاجه ما مفهوماش، شي معلومة اضافيه، شي حاجة غلطت فيها بغاني نصححها، زعما شي حاجة ما فهمهاش مزيان وبغاني نصححها عليه؟ Y a pas de retour. واش نمشي في حالي؟ كده تنهضر مع راسي. الو الو. ايوا الصوت كاين. الشرح واضح؟ شكرا على المعلومات. مرحبا أخي، مرحبا. من لا يشكر الناس لا يشكر الله. كنسمعو غير كمل. راه كملت صافي، راه كملت. ها انت guide غتقد به ال ebook ديالك، كملت صافي. تبع les prompts. فين غتلقى ال guide؟ غتلقاه عندي في ال bio ديالي، حطو لكم for free، télécharger وسير خدم به. كاع هاد les prompts هادو راه غادي صالحين انك تخدم بهم، غيقاد لك واحد ال produit اللي مزيان. Canva نديروها شي نهار اخر ان شاء الله. شكرا جزيلا. مرحبا اخي، مرحبا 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 مرحبا. اللي عنده شي سؤال دابا، اللي عنده شي حاجة دابا، نقدروا نفتحوا الباب ديال الاسئلة عاوتاني. يا مال الشام والله يا مال طار المطر يا حلوة. ولا أحد عنده سؤال؟ شكرا شكرا شكرا. ان شاء الله اخويا، ان شاء الله الا لقينا تجاوب ولقينا ناس اللي بغاو هذا الشيء هذا، علاش لا؟ مرحبا، على الراس والعين، على الراس والعين اخويا. خاص غير الناس اللي يشجعوك حتى انت، حتى الا كدير واحد الحاجة بحال هكا وما كتلقاش واحد ال feedback وما كتلقاش واحد الناس اللي كيخدموا معاك وكيتجاوبوا معاك ويمشي ويصيفط لك الخدمة ديالو ويقول لك voilà انا راه خدمت هاد الحاجة هادي، هذا ما بحال كنحس براسي بحال كنكب الماء على الرملة وصافي، ولا الماء فوق القرعه. mais الا لقيتي الناس اللي يخدموا معاك، الناس اللي يتجاوبوا معاك. مرحبا على الراس والعين، ما تعطيونا حتى درهم، رحموا لينا الوالدين. مرحبا خويا خالد، على الراس والعين، الله ودي. خاص غير كما قلت لك اللي فهمنا وما يعطيناش. الله يجيب اللي فهمنا وما يعطيناش. دابا المشكلة هو انه هذا ال live هذا كان خصو يدار في الليل، الليل كيكونوا الناس كثار غادي تعمل الفائده، ولكن كاينه اعاقه، كاينه اعاقه، كاينه اعاقه. موروكو كوك، مرحبا خويا. الله يرحم لك الوالدين، والدينا والديك اخويا، والدينا والديك، والدينا والديك. نهضروا شوية على بانترست، نهضروا شوية على بانترست. نهضروا شوية على بانترست. 10 د الليل دابا راه المشكلة عندي هي انه ال live stream كيدار من ويندوز، ما كيدارش من الماك، ياك؟ انا ما عندي الويندوز، عندي بيرو في الخدمه، في البيرو ديال الخدمة. في الدار عندي الماك، PC portable ماك. الماك ما كيدارش فيه هاد تيك توك لايف ستوديو، ما كيتانستالاش فيه، باقي ما داروش ال version ديال الماك. هذا ما كان. donc ال live الا غيكون في الدار غيكون غير live عادي وصافي. هذا هو المشكل، باش نبقى في الخدمة في البيرو حتى 10 د الليل صعيبة شي شوية. ما عليناش، نهضروا شي شوية على بانترست، la stratégie ديال بانترست. بانترست اسيدي هي واحد l'outil اللي نقدروا حتى هي نجيبوا بها ال trafic، ندخلوه لل store ديالنا. بمعنى انا دابا مثلا حط لكم ال lien، حط ال lien ديالي هنايا، ها هو، وهذا ال lien ديالي مثلا انا حط ال lien ديال لينك تري فيه كلشي، ولكن انت تقدر تحط له lien ديال، تحط له lien غير ديال جامرود ديالك ولا ديال باي هيب ديالك. OK، mais اول حاجة هو انك تقاد واحد ال profil اللي يكون مزيان، profil اللي يكون مزيان بمعنى واحد ال couverture اللي مزيانه، واحد اللوغو اللي مزيان. هاد ال couverture راه ما مزياناش، غير انا درتها قبيلة حيت ما كنتش كاع اصلا داير la couverture، mais غير درتها باش تبان عامرة وصافي. mais خاصك دير واحد la couverture اللي مزيانه، واحد اللوغو ديالك، السمية ديال ال profil ديالك تكون عندها علاقة بال niche ديالك، واحد la description اللي فيها تكون optimisée بال SEO، فيها les mots clés بحال مثلا digital product، smart tools، free guides، templates، هادو كلهم des keywords اللي كيعاونوا. OK، كتقاد واحد description، واحد ال profil اللي يكون مزيان، ما تهملش هاد المعلومات هادو حيت مهمين جدا، ما تهملهمش حيت مهمين جدا. OK، عاد هنايا فين كنلقاو ال pins، هنايا هادو كيتسماو les pins، PIN، كيتسماو les pins، هادو كيتسماو les pins. انا كتبت لكم السميات ديالهم باش تعقلوا عليهم. هادو كيتسماو les pins، بمعنى كنشد انا مثلا عندي produit بحال دابا هذا how to sell، no idea to sell for كذا، هاد 30 مليون product digital، هذا هي prompt to profit. يعني هذاك ال produit اللي حطيت لكم انا هنايا، هذا ال produit هذا انا مثلا داير ليه la promotion هنايا، انا راه داير la promotion غير باش نشرح للناس اللي كنخدم معاهم في ال coaching، باش ما حيت شحال من واحد غيبان لي هاد الارقام ضعاف غيقولوا لي كزارو معشي باللفت. لا، انا بانتريست ما كنجيبش به ال trafic، حيت ال compte ديالي ديال كامرود اللي حط انايا هنايا ما حط اصلا، ما حطش ال lien ديال كامرود، حط ال lien ديال لينك تري ديال ال profil ديالي، زائد انه ما produit انا اصلا حاطو ب $0، ما محتاجش انا ندير، ما محتاجش نخدم انا على هاد على بانتريست. ما عليناش. اشنو كيخصك دير هو انت الا لاحظتوا واحد الملاحظة هنايا، هو راه produit واحد كنحط عليه بزاف ديال les pins، هي prompt to profit حط عليه بزاف ديال les و 30 مليون produit digital حط عليه بزاف ديال les pins. بمعنى انه راه يكون l'avantage اللي كاين في بانتريست هو انه راه كل pin عندها l'algorithme ديالها الخاص، ما عندهاش علاقة بهادي. يعني فاش غنحط هاد ال post وغيشوفوا هاد جوج الناس اللي شافوا هاد ال post، ماشي هما هاد جوج اللي شافوا هذا، ماشي هما اللي شافوا هذا، ماشي هما اللي شافوا هذا، ماشي هما اللي شافوا هذا. OK، شنو كيوقع هو انه كتخدم على كل pin بوحدو، كل pin كيمشي كيجيب لك واحد ال trafic في شكل. اشنو خصني ندير في هاد ال pin؟ ال pin هو كنعطي واحد الحاجة. Magnet هي اللي هضرنا عليها قبيله، ال lead magnet، واحد الحاجة اللي magnet، واحد الحاجة اللي مغناطيس اللي خصها تحاول تجر البنادم باش يشوف ويكليكي على ال produit ديالك، يكليكي بحال هكا ويدخل يكليكي visite le site، يدير هنايا visite، هيا شتيها، يدير هنايا يمشي visiter store. انا فاش كتدخل مثلا كتلقى الناس اللي كيبيعوا نفس الحاجة ديالي، هي 17 ChatGPT prompt، ChatGPT prompt، كذا كذا. ملي كتلقى هنايا ال produit ديالك كتدخل كيصيفطك direct لا سميتو ال store ديالك. علاش؟ حيت انت كتكون حاط ليه déjà le lien، حاط ليه déjà le lien ديال ال store ديالك، okay. وكل produit كما قلت لك كتحط ليه ثلاثة ديال les pins في النهار، كتقادهم مثلا ديزاينيهم في النهار، ثلاثة في النهار، غدا حط عاوتاني ثلاثه، بعد غدا حط ثلاثة بعد. علاش؟ حيت l'algorithme ديال Pinterest ماشي بحال تيك توك مثلا. تيك توك تقدر تحط فيديو اليوم يجيب لك 200 vues، غدا 300، بعد غدا 1000، وانت غادي دغيا كيطلع. L'algorithme ديال تيك توك ماشي هو Pinterest. Pinterest كيكون ثقيل شي شويه، كيخصك تبقى تحط كتحط كتحط، ولكن يوميا، ما تغفلش. ها تغفل واحد يومين كيطيح لك كلشي à zéro، كيخصك ثاني تعاود تبدا من الاول. الفكرة واضحه؟ يعني كتحط les pins كل نهار. كيفاش كنحط les pins؟ انا نوريك كيفاش كتحط les pins. كتكليكي على هاد enregistrer، كتجي هاد enregistrer هادي ها هي، وكدير زائد، كتورك على هاد العلامة ديال زائد باش ما نزلبش عليكم. ها هي، كتورك على هاد العلامة ديال زائد. فاش كتورك على هاد العلامة ديال زائد كطلع لك épingle، كدير créer une épingle، ها هي كطلع لك هاد الواجهة هادي. انت déjà موجد l'épingle ديالك، موجدها، كتكليكي على choisissez un fichier كذا، كتدخل كتختار واحد، كتدخل كتختار. انا je نختار مثلا عشوائيا، انا نختار هذا مثلا. ما باش عندكم نتوما في l'écran، mais انا طالع عندي انا. المهم انا اختاريت مثلا هاد التصويره هادي، واحد statistique ديال يوتيوب، mais ما عليناش، انا غير عشوائيا اختاريت هاد الصورة هادي. وكتجي هنا كدير title، bien sûr ال title خصو يكونوا فيه ال keywords، ماشي غير تجي حط شي title هكا كيما بغا يكون. Le titre ديالك، العنوان ديالك، خصو يكون مكتوب ب la technique ديال ال SEO، يكونوا فيه ال keywords اللي عندهم علاقة بال niche ديالك. Description كذلك، okay. Le lien، هنا فين كتحط le lien ديال ال produit ديالك اولا le lien ديال store ديالك، okay. هنا كتحط le lien، هنا كتختار tableau. Tableau كيفاش؟ مثلا انا باغي ندير نفس كما قلت، كما قلنا بانه كتحط épingle واحد، ثلاثة ديال les épingles ولا اربعة ديال les épingles في النهار ال produit واحد. يعني شنو كندير؟ كنكري واحد le tableau مثلا كنسميه بسميت ال produit، مثلا prompt to profit، وكنبقى نجمع فيه غير les prompts اللي عندهم غير les épingles اللي عندهم علاقة بهذاك le produit. كل produit كنكريه في واحد الطابلو. كنجي كنختار مثلا واحد الطابلو، انا ندير غير عشوائيا، انا راه ما غنبارطاجيش هاد ال pin هادي، راه غير exercice. Le thème، هنا le thème كتختار le thème، مثلا انا مثلا guide digital مثلا ولا كذا، كتختار واحد، مثلا نختار غير عشوائيا، ما كتختار نتايا واحد le thème اللي عنده علاقة بال niche ديالك، guide مثلا digital product، digital مثلا digital انت غادي، فهمتي؟ انا غير كنحط عشوائيا وصافي. من انت غتخدم بشوية عليك، دقه دقه، حتى كتمشي، حتى تفهم مزيان، حتى تقاد المسائل ديالك كلها مزيان. من بعد راه كدير publier، ها هي publier، كتبوبلي. ونفس الخدمه، l'épingle الاول، الثاني، الثالث، غدا ثاني حط ثلاثه، كل produit حط ليه ثلاثه، كل produit حط عليه ثلاثه. ما يمكنش اصديقي دير هاد الخدمة هادي لمدة ديال واحد السيمانة ولا 10 ايام وما يجيوكش ال résultats، ما يمكنش. هادشي كيدار من بعد ما تكون déjà حاط قديتي واحد le produit اللي مزيان، produit اللي فيه خدمة نقيه، produit اللي فيه واحد ال valeur، فيه بزاف ديال الحوايج، فيه بزاف ديال الهضرة اللي ما نقدرش نقولها دابا، ماشي ما نقدرش، mais كتاخذ بزاف ديال الوقت، فهمتي؟ يعني باش نقاد ال produit، باش نقاد الفكره، باش نختار ال niche، باش نقاد، راه خصك واحد الخدمة طويله. الناس اللي كيبداو عليكم باللي راه غادخل ChatGPT وغادي ليه كتب لي كتاب، كتب لي مثلا، تقول ليه هاد الخدمة اللي غندير دابا، ما ديروهاش. مثلا about شي حاجة هنايا، مثلا انا درت مثلا هذه الخدمة اللي كيبداو يقولوا لكم في les vidéos في تيك توك، هذه خدمة ما كاين، هذه ما خدمة ما والو، هذه ما خدمة ما توز. ما تجيش ودير هاد الخدمة هادي، غتبقى كتبوستي عادي يا حبيبي يوميا، تحط 3 ديال les pins بالنسبة لكل produit. عندك 10 les produits، حط 3 في كل produit، هي شحال؟ هي 30. ما كاينش اللي يقول لك شحال في الساعه، ما كاينش اللي يقول لك شحال في الساعه. عليكم السلام خويا بادي، فهمتي؟ دابا هو كتب لك كتاب مثلا هنا، ها هو عطاك السامر، عطاك الفهرس. شحال هادي ما سمعتو هاد الفهرس. introduction، ها هو عطاك هنايا ال understanding، ال cause. ها هو ChatGPT كتب لينا كتاب دابا. ها دابا واش دخلت عليكم بالله، دابا واش كتاب؟ ها انت شفتو دابا بعينيكم. write me a full guide، ها هو عطانا ال guide مثلا. ولكن هادشي غير الزبيلو، هادشي زبيلو، ما غادي ينفعك حتى حاجه. du coup الا بغيت نقاد واحد le produit، سواء كان guide ولا كان e-book ولا كان planner ولا كان شي حاجه، غادي تكون خدمة حبيبي، خصك تخدم مزيان. فاش نجي هنايا، فاش نجي لهاد l'étape هادي ديال ال brainstorming، فاش نكون في هاد المرحلة ديال ال brainstorming ولا المرحلة ديال ال validation، انا ريح فيها يومين ولا 3 ايام، ما كاينش اللي يقول لك شحال في الساعه، غتخرج بالنتيجة اللي مزيانه حبيبي. ماشي هي الا مشيتي شي واحد سمعتي بواحد ال niche ومشيتي خدمتي عليه، لا، انت درتي étude. فاش خرجتي بواحد ال niche في الاخر، خرجتي بواحد ال niche اللي خدام مزيان، متاكد منه 100%، ماشي بحال الا خدمتي عشوائيا. واش ما تقادش produit واحد؟ كيفاش واش ما تقادش produit واحد؟ ما فهمتش اخويا، ما فهمتش اخويا هذا السؤال ديالك اخويا صهيب. واش ما تقادش produit واحد؟ الله يا رب. احسن طريقه للتسويق تخدم محتوى خاص بك. اكيد راه هو اش اللي كنقولوا دابا، راه شنو هما هادو؟ هذا راه محتوى ديالك، هذا راه محتوى خاص بك. يعني هنايا راه محتوى خاص بك، انت مشيتي قاديتي هذا ال épingle هذا، هذا ال épingle هذا راه ماشي بالضروري يكون تصويره، راه يقدر يكون فيديو. داك الفيديوهات اللي كتحط مثلا اللي كدير بهم la création de contenu في تيك توك، راه تقدر تحطهم حتى هما هنايا، فهمتي؟ تصغرهم، دير فيهم واحد 3 5 حتى ل 10 secondes، ولكن يكون فيهم المختصر المفيد، وتبارطاجيهم حتى هما هنايا. يعني ماشي بالضرورة تحط غير تصاور، تقدر دير حتى الفيديوهات هنا. واش تبقى تبوستي عادي بحال تيك توك؟ واش تقاد بزاف وبنفس الفكرة وتبوستي؟ دابا produit واحد، ها انت ما شرحت لكمش هاد القضيه، اسمح لي، عندي الحق، ماشي بنفس الفكره. les épingles ما خصهمش يكونوا بحال بحال، لا في ال design لا حتى في الفكرة ديالهم. مثلا انا شوف لي هاد الثلاثة هاد الثلاثة هادو، هذا وهذا وهذا، الثلاثة بهم حتى واحد فيهم ما كيشبه الاخر في الفكره. هذا فيه واحد اللون موف، ياك؟ حيت هنا كنهضروا ثاني على la psychologie ديال الالوان. هنا فيه واحد اللون موف، ياك؟ بالخط الذهبي، وفيه واحد get 13 million digital product. هذا لا، هذا فيه الكحل، فيه واحد الذهبي اللور راه فين غارق، وفيه build your digital empire، فهمتي؟ Message كيكون مختلف. هنايا عاوتاني فكرة اخرى، هذه ثاني هذا épingle موجه للعيالات، موجه les femmes، شتي؟ يعني انت ديما حاول انك كتفاري، كدير les variations. هنا عاوتاني في ال prompt to profit، ها هو شوف، هذه ماشي هي هذه، هذه prompt to profit، هذه لا، هذه build and sell digital product، فهمتي؟ يعني كدير واحد كل épingle كتكون عنده واحد الفكرة مختلفة على الاخر. هذا مثلا فيه free guides included بواحد الطريقة هنايا، هذا كذلك، هذا كذلك، كل واحد مختلف، ما كتلقاش شي واحد اللي كيشبه الاخر. علاش؟ حيت كل épingle كما قلنا كيمشي بواحد ال niche بوحدو، كيمشي بواحد l'algorithme ديالو بوحدو. du coup كيمشي كيجيب لك بحال دابا هذا مثلا غيشوف l'algorithme، غيشوف مرا هنا غيصيفط هاد l'épingle غير العيالات، هذا مثلا غيصيفطوا غير الناس اللي عزيز عليهم l'élégance، هذا كذا وكذا وكذا، وهي ainsi de suite. مع المدة باش نقول لكم دابا واحد القضية اللي ما عنديش انايا هنا في هذا ال profil، شنو هي؟ هي انا ما عنديش ال consistency، ما كنحطش بزاف، ما كنحطش يوميا. يعني تشوف راه اخر produit حطيتو هنايا، راه ما عرفتش واش كيديروا la date ولا لا، ولكن عرفتي متى؟ راه شي شهر والصرف دابا باش حطيت اخر post، حيت ما كنخدمش فيه انا مزيان، فهمتي؟ هاد 18 vues راه تقريبا في شهرين ولا شهر ونص وانا باش بديت هاد ال profil هذا، okay؟ يعني كيبقى تحط ديما، باش ما كتحط ديما كيولي كيكثر عندك الشغل، كيولي كيكثر عندك l'algorithme كيعرفك، كتولي كتلقى الارقام هنايا. ولكن شنو غيخصك تعرف؟ واحد المعلومة مهمه: الا كانوا عندك ال views بزاف، ال views عندك بزاف، مثلا هنا 50 K، 60 K، 10 K، 2000، 3000، ما عليناش، المهم عندك les views بزاف ولكن le clic قليل par rapport le clic، هنا le taux de clic par rapport ال views قليل، يعني غادي تشوف بانه راه عندك واحد الغلط. شنو هو؟ هو ما كايناش واحد الحاجة اللي كتشجع الناس يكليكيو. الهدف من هادشي كامل شنو هو؟ هو الناس يكليكيو، ماشي les views. هاد ال views ما عندي ما ندير بهم، خاص هنا اللي يكون كثير الناس يكليكيو. باش يكليكيو خاصك تقلب على des stratégies، تقلب على des techniques اللي تخلي الناس يدخلوا معايا، يشوفوا l'épingle ديالك، l'épingle ديالك، يكليكيو. منين تنصحني نبدا المنتجات الرقميه؟ وا يا خويا شفيق، عرفتي راه من الصباح وانا كنهضر غير على هذا الشيء، نعاود من الاول ثاني صعيبة شوية خويا شفيق، mais ما عليناش. غتدخل عندي ال profil اخويا، ال profil ديال تيك توك ديالي، غتلقى في ال bio ديالي واحد le lien، غتدخل لهداك le lien، غتلقى فيه هذا ال produit هذا، غتيليشارجي gratuitement هذا le produit gratuitement، okay؟ هذا ال produit شنو فيه؟ هذا واحد ال guide اللي غادي يعاونك باش تقاد ال e-book ديالك عن طريق ال AI، عن طريق ChatGPT. شنو غتلقى فيه؟ غتلقى فيه هاد les prompts هادو، غتستعمل هاد les prompts هادو بحال هكا هادو، باش هاد ال prompt هادي، المهم قرا غتفهم، قرا غتفهم. هادي ال brainstorming، هادي ال validation ديال l'idée، وانت غادي étape par étape حتى تكتب، حتى تقاد ال produit digital ديالك كامل. راه تقريبا الا جيت نعاود نشرح هذا راه غادي ناخذ عاوتاني واحد نص ساعة ديال الهضره، وصراحة الله والله ما قدرت، déjà هضرت عليه، وحتى الناس الاخرين اللي بداو معايا ال live غادي نضيعهم. sinon راه ال live غادي يبقى مسجل وغادي نحطو في يوتيوب، باش نسالي ان شاء الله تلقاه في اليوتيوب. يا رب تسمح، يا رب تسمح لنا يا رب. نفس ال niche exactement. شوف راه produit ديالك انت اللي حاط في Gumroad، راه produit واحد بغينا نديرو ليه التسويق، يعني نفس ال produit، يعني نفس ال niche، صافي، فهمتي؟ ها انت باش تلاحظ غير واحد الملاحظه، انا اول épingle حطيتها شنو هي؟ هي الغلاف ديال ال produit، هي هذه، شتيها؟ اول épingle حطيت هي هذه. mais انا عندي خدام في ال niche ديال ال digital product، انا كان هذا ال niche ديال ال digital product. انت مثلا خدام في ال health ولا خدام مثلا في ال cooking مثلا، شنو غادي دير هنا؟ تقدر دير واحد ال petite recette مثلا، دير واحد ال conseil، واحد النصيحة، غتكتب مثلا واحد النصيحة هنايا ولا واحد ال petite recette مثلا. الا هذه مثلا ديال الريجيم، الا بغيتي وصفات اخرين غتكتبها ليه هنا، تقول الا بغيتي وصفات اخرين كليكي على ال lien، غيكليكي على ال lien غيدخل عندك ال store ديالك غيلقى وصفات اخرين. ها بحال هكا الفكرة. لا ماشي مشكل اخويا، ما كاين لا اعتذار لا والو، ما عندك لاش تعتذر، عادي جدا. غير انا وضحت لك الفكرة. فاش نساليو ان شاء الله ال live غنحطو في اليوتيوب ان شاء الله، mais غنحطو بهكا ليه، ما غنمونطي ما غندير والو. دابا شحال راه ساعة دابا ديال ال live، الا بغيت نجي ندير المونتاج ونقطع داكشي اللي ما عندوش اللي فيه فائدة وداكشي، راه غادي نصدق في ما غاديش نحطو. Alors فهمتوا الفكرة ديال Pinterest؟ كاين شي واحد عنده شي سؤال في Pinterest؟ اخوان الا ما كاين حتى سؤال غنساليو ال live، حيت والله الا عييت vraiment، عييت ديال بصح. شتي ال live بعدا راه بعدا ال live راه مليميتي، حيت قال لك اسيدي ال content ماشي ديالنا، هاد ال content اللي كنهضروا عليه قال لك ماشي ديالنا، قال لك ChatGPT ماشي ديالنا. واش كتبوستي المنتج ديالك ولا الفيديوهات؟ لا صاحبي، دابا راه باقي ما فهمتيش انت يا خويا صهيب. شوف دابا المشكلة ما عنديش انا Gumroad هنايا، ولكن ماشي ما عنديش في هاد، ما عنديش انا Gumroad في هاد، ما عنديش Gumroad اللي كنحط فيه les produits هنايا. ما عليناش، انا نشرح لك باش تفهم. دابا دخلنا ل Gumroad مثلا، هذا هو Gumroad، هذا مثلا هذا هو ال profil ديالك، هذا هو ال profil ديالك، هذا هو ال store ديالك. مثلا غير مثلا حطيتي هذا ال produit وهذا ال produit وهذا ال produit، هادو الثلاثة ديال les produits ديالك، ياك؟ كيفاش غدير لهم التسويق؟ غندخل لهذا ال produit هذا، ياك؟ غتدخل لهذا ال produit، غتهز هذا le lien، غتهز هذا le lien هذا، غدير ليه copier. انا هزينا هذا le lien، OK، هزيتي هذاك le lien، اش غادي دير؟ غادي تجي هنايا، بلاتي بعدا نشوفوا هاد بعدا، هذا ها هو الغلاف ديالو، ها علاش كيهضر، OK، ها علاش كيهضر، ها هو ال niche علاش كيهضر، ها هو الموضوع le sujet ديال le produit. انا عرفتو. اش غادي ندير؟ غنصاوب محتوى. هاد ال pins هما محتوى، ماشي بالضرورة نهز هاد الغلاف هذا، راه غير انا درت هذاك الغلاف حيت انا غير كنجرب. ما تاخذش هادشي اللي درت انا هنايا، حيت هادشي غير كنخدم به انا مع الناس في ال coaching. هذا ماشي l'objectif ديالو هو نجيب به ال trafic، mais انا كنقول لك انت شنو خصو يدار. ماشي بالضرورة ديال الغلاف، لا، راه نقدر دابا هذا كيهضر على هذا المشكل ديال الركبة مثلا، غنشد انا نقاد فيديو على الركبة، كيهضر على الركبة مثلا، فيه نصائح مثلا على الركبة، وغنقول لك الا بغيتي more advices، بغيتي نصائح اخرى كثيرة، كليكي على le lien، غيجي هو غيكليكي، غيدخل، غادي يصيفطو لعند سميتو. نعطيك واحد المثال مثلا، اجي نعطيك مثال باش تفهم، نعطيك واحد المثال حي. ندخلو مثلا هنا، نكتبو مثلا travel guide باش نشوفو الناس اللي خدامين déjà Pinterest اش كيديروا. Bloquer les publicités، voilà، ما عنديش كاع les publicités. مثلا غادي نجي دابا كتبنا حنا travel guides، غادي نجي نلقى هذا مثلا حاط هاد، هو مقاد هاد ال épingle هذا بحال نفس الشكل باش قدينا هذاك الاول، باش نقاد هذا نفس الشكل. نجي هنايا ندير visiter le site، هاهي شتيها، visiter le site. غندخل le site ديالو، اشنو غنلقى في le site ديالو؟ من Pinterest فين دخلني؟ دخلني ل Etsy، شتي، دخلني ل Etsy. اشنو لقيت في Etsy؟ لقيتو كيبيع هذا ال produit هذا، شتي. علاش هو حاط هذا ال produit هنايا في Pinterest؟ باش يجيب به ال trafic ل Etsy. انا دابا تحسبت ليه بانني دخلت، انا دابا تحسبت ليه ك visiteur، دخلت من Pinterest، دخلت ليه ال store ديالو، واخا ما غنشريش ولكن دخلت. علاش؟ حيت انا شفت هاد ال mockup عجباتني، بغيت نشريها. مثلا هذا كيبيع les mockups، كيبيع les templates، على ربي هاد les templates عجبوني، بغيت ندخل نشري هاد ال templates هذا. غندخل هنايا ونلقى مثلا عجبني ال produit غنشريه. فهمتي الفكرة؟ وقس على ذلك، هذا مثلا حط produit في Etsy، نقدروا نشوفوا مثلا نديرو health ال health مثلا هذا حط هاد ال épingles، هادو كاملين épingles، هادو كاملين حاطينهم الناس باش يجيبوا بهم ال trafic. هذا هو l'objectif. كتجي هو visiter le site، غندخلو نشوفو واش من ال site لاش مصيفطنا هذا. غير كل واحد و le site اللي كيصيفط ليه، كاين اللي كيصيفط ل Gumroad، كاين اللي كيصيفط ل Pinterest، كاين اللي كيصيفط لكل واحد فين تيصيفط. بحال دابا هذا كيصيفطك لل store ديال لل site ديالو مثلا، شتي كيصيفطك لهاد le site ديالو. هذا blog واقيلا، voilà هذا blog، هذا كيدير ال blogging، شتي هذا كيدير ال blogging، ولكن بان ليا باقي ما تابروفاش ليه، باقي ما قبلوش Google Ads. Mais هذا كيدير ال blogging حيت ما عندوش الاشهارات مثلا، فهمتي؟ وقس على ذلك. يعني بحال دابا حنا دابا تخيل راسك، حنا دابا دخلنا لقينا لقيت انا ال épingle ديالك انت يا صهيب هو هذا، عجبني مثلا، قلتي لي شي حاجة اللي عجبتني، كنكليكي عليه. فاش كنكليكي كندير visite le site، كيصيفطني فين؟ كيصيفطني le lien ديالك انت اللي déjà حطيت. دير لينا Canva خويا خالد، غندير لكم Canva ولكن اخويا المرة الجاية ان شاء الله. دابا الله الا عييت اخويا، رانا من الصباح وانا خدام، انا نمشي باقي كاع ما تغديت اخويا والله. انا نمشي نقصي شي حاجة دابا. شنو هما الادوات اللي نقدروا نستعملوها اللي تعاوننا نقادو ال produit ديالنا؟ ChatGPT كما وريتك دابا، هذاك ال AI، هذاك ال AI tools اللي وريتكم اللي كاينه في ال guide، هادي Genspark، هاد Genspark حتى هي راه مهم، AI زوينة اللي تقدر تعاونك. Canva حتى هي تعاونك. بزاف تاع ال AI tools، ال AI tools بزاف. كاين Manus AI، ها هو نكتبو لكم باش تقيدوا عندكم اللي ما عرفوش. انا نوريكم Manus ونمشي في حالتي، نوريكم Manus اش كيدير ونمشي في حالتي. Manus يقاد لك كتاب كامل الاخوان، Manus يقاد لكم كلشي. انا نعطيكم هذا ال cadeau هذا اخر ونمشي. كيفاش تلقى ال niche؟ اودي الله يهديك اخويا صهيب، صهيب ما تقلقنيش عليك صهيب، صهيب الله يهديك صهيب، انت في عار الله اخويا. شنو هو هادشي؟ شنو هو هذا؟ بحال داكشي اللي درت قبيلة كله ضرب شي في ال zéro اخويا صهيب. ها هو هنا قلنا ليه act as a digital product strategist، ياك انت بغيتك تكون واحد digital product strategist، بغيتك تكريي ليا بغيت نكريي واحد ال digital guide اللي كي provide واحد ال value، بغيت نقاد واحد ال guide غتكون فيه واحد القيمة كبيرة، okay، وبغيتو يتباع، okay. ها شنو بغيت انا، le besoin ديالي، give me، عطيني واحد 10 ديال les niches، okay، عطيني واحد 10 ديال les niches، d'accord. ما كنتيش من الاول ماشي مشكل، عطيني 10 ديال les niches بهاد ال guide هذا اللي حاط لكم انا في ال profil ديالي، دخل télécharger راه for free. عطيني 10 ديال les niches spécifiques، ياك، اللي يكون فيهم low competition but with high demand. هو غيعطيك 10 ديال les niches ولا 20 ولا 30، فاش غيعطيهم ليك غتدخل سيدي غتدخل دير ال validation ديال هادو ب Google Trends. مزيان، كيفاش دير Google Trends؟ غنحط ال live في اليوتيوب، غتدخل direct تقلب على la partie اللي فيها Google Trends وغادي تفهم la stratégie كيفاش دايرة، okay. دابا نعطيكم غير فكرة على Manus. Manus شنو كيدير مثلا يعني اني خصمتك اليوم، not this one، نشوف نبارطاجي معكم. voilà مثلا هاد ال guide هذا، مثلا هاد ال guide هذا ها هو. انت Manus كتعطيه prompt كيقاد لك هادشي كامل. Manus كتعطيه prompt وحده كيقاد لك هادشي كامل، هادشي كامل. عرفتي هاد 14 واحد اللي كاينه معايا هنايا، والله الا راكم مزهارين بزاف، كيقاد لك الكتاب كامل. دابا انا قاديت guide على comment devenir un expert SEO، ها هو عطاني guide كامل مكمول، mais ما كيكونش مديزايني، ماشي بال design. هذا فيه شحال؟ فيه 84 pages، mais ماشي تهزو بحال هكا وتمشي تحطو يتباع، ما يشري من عندك حتى واحد بهكا. شوف كي دايرة، اوراق بيضين، فهمتي؟ انا ما هذا ما صوتوش باش نبيعو، هذا صوتو باش نقراه انايا، ولكن انت تقدر تقاد بحال هذا prompt وحده كتعطيك هادشي كامل. تخيل prompt وحده كتعطيك هادشي كامل، ولكن المشكل هو انه ماشي for free. كيفاش ماشي free؟ هو راه كيعطيك واحد. فاش غتدخل ليه اول مرة غيعطيك هنا 2000، 1500 نقطه، 1000، لا، 1000 نقطة زائد 300. يعني خصك تحاول هذيك ال 1000، 1300 نقطة غتقاد لك مثلا produit واحد، زائد كل نهار تجي تدخل تجمع 300 نقطه. دابا راه كنسى ما ندخلش باش نجمع 300 نقطه. علاش؟ حيت غالي. او لا انت باش تعرفوا، ها هي upgrade niveau، ها هي 16 دولار، يلاه كتعطيك 1900 نقطة زائد 1900. دابا دايرين promotion، 1900 نقطة غتقدر دير بها recherche وحده. يعني بحال قلتي 16 دولار في الشهر غتعطيك غير 1900. 33 دولار، راه داروا promotion، كان داير 2000 درهم ال plan professionnel. 33 دولار كتعطيك 3900، و 166 دولار كتعطيك 19000. ولكن راه كياخذ، كي consommer النقط، مسخوط الوالد، راه تي consommer النقط. الاسم ديال ال site ها هو. هي سميتو Manus AI. كما قلت لك، يعني في الاول فاش غادي يقاد لك ال e-book ديالك بحال هكا، فاش غيقاد لك ال e-book ديالك بحال هكا، غتدخل نتايا وتهز تقرا بعدا باش تعرف شنو كتبيع اول حاجه. دعوه، وهي كيفاش نجمع النقاط اخويا؟ هما كيعطيوك 300 نقطة في النهار. خاصك تدخل غدير claim، تدخل غير تدخل ليه راه كتعطاك 300 نقطه، 300 نقطة في النهار. mais 300 نقطة ما كدير والو. ما عليناش. بحال دابا فاش تدخل هنايا devenir un expert، مثلا بغيت نقاد دابا انا هذا، نقادو produit digital نقي، اشنو خصني ندير؟ خصني نقرا بعدا، ن filtrer، حيت انا شحال عندي؟ عندي 84 صفحه. ما كاينش شي واحد غيقرا 84 صفحة باش يتعلم ال SEO. يعني خصني انا نقراها كلها ونعطيكم العصاره ديال العصاره، نجبد منه العصاره ديال العصاره. OK، وكل partie وندير معاها les illustrations، ندير تصاور، فهمتي؟ ما نديرش e-book اللي بيض، فهمتي؟ ما نديرش واحد e-book كتبه كحلة على، لا، يكون مشروح بالتصاور، مشروح بخطاطات، مشروح ب des illustrations، مشروح بواحد les diagrammes، مشروح ب statistiques، مشروح بزاف ديال الحوايج. OK، فهمتوا القضية ديال Manus؟ ايوا رحموا الوالدين ال Manus، يعطيكم ال e-book باش تخدموا، mais malheureusement راه بالفلوس غالي. كون غير داروا بعدا بحال ChatGPT، تخلص غير مرة واحدة في الشهر وتستعملو، والله الا زوين. ولكن malheureusement بحال دابا ChatGPT كتخلصو كتخدم به، ما هو عندي Plus، كتخدم به شهر كامل، ماشي نقاط. Manus لا، Manus دايرين النقاط. ايوا هذا ما كان. يلا الاخوان، خليت لكم الراحه، تهلاو ليا في ريوسكم، نتلاقاو في شي live اخر ان شاء الله، والى الملتقى، حياكم الله. غنحطو في الله، لا، غنحطو، كون هاني كون هاني. يلا الله يعاونكم، arrêtez le live.